Bonjour les élèves, alors اليوم غنشوفوا la suite تاع الفيديو précédente. alors هنايا la page 11 من الكتاب univers plus. alors بقات لنا je retiens يعني آه، يعني داكشي اللي شفنا في كاع في هاد لابارتي هادي درنا ليها واحد الريزومي. دونك sur terre l'eau se trouve dans les océans. انا قال لك على الارض الماء تيتواجد في les océans les mers يعني les océans قلنا هما السواحل les mers البحار les lacs البحيرات les rivières الوديان les cours d'eau عقلوا على les cours d'eau هما التيارات المائية les cours d'eau هما التيارات المائية. Très bien. لا نيج لاتموسفير. لا نيج هو الثلج، لاتموسفير هو الغلاف الجوي. يعني كاينه الارض فوق واحد الطبقه اللي هي اللي فيها الهواء يعني والغازات تتسمى الغلاف الجوي. دونك لو بلو غران ريزيرفوار دو يعني اكبر خزان ماء sur terre على مستوى الارض et celui des océans et des mers اللي هو ديال les océans ديال les mers qui contient de l'eau salée واللي كيحتويو على الماء المالح. l'eau douce est une ressource rare. يعني قال لك هنا الماء الحلو او الماء العذب هو واحد المصدر غار يعني نادر يعني ما كاينش بزاف. il se trouve dans les glaces تلقاوه في لي glaces يعني في الجليد لي كوردو يعني في تيارات الماء اي لي لاك والبحيرات الى اخره في الوديان الانهار الى اخره. ولكن في لي مير لي زوسيون شنو قلنا تيتواجد الماء المالح. il représente moins de 3%. هنا قال لك تيمثل هذا الماء العذب اقل من 3% من مجموع المياه اللي كاينه في الكوكب ديال الارض. de toute l'eau sur terre يعني اللي كاينه في الارض. l'homme a besoin d'eau douce qui peut être bu. هنا قال لك الانسان يحتاج الى الماء العذب باش لكي يعني يستهلك او يشربه يعني باش يشربه. les réservoirs d'eau douce doivent donc être protégés. alors شنو خصنا نديرو حنايا؟ خصنا نحافظوا على دوك الخزانات ديال الماء العذب. دونك هنا قال لك خزانات الماء خصها اتر بروتيجي، خصنا نحميوها يعني خصها يجب وقايتها. دونك هنا نشوفوا دونك هاد لابارتي هادي راه ساهله فيها لي ريزيرفوار دو لي ريسورس دو ويعني لو دوس لو صالي شنو هي النسبه تاعهم. دونك هادشي راه ساهل بسيط، هادشي راه تنعيشو في الحياه اليوميه، هادشي ربما كاين اللي عارفو ديجا. دونك لي زيتا فيزيك دو لو يعني الحالات الفيزيائيه ديال الماء. جو بوز ان كيسيون يعني نضع واحد السؤال dans quels états physiques peut se trouver l'eau sur terre. يعني قال لك شنو هما الحالات الفيزيائيه اللي يقدر يتواجد عليها الماء. دونك انا جو بروبوز اون ريبونس. دونك هادشي راه شفتو ديجا في لو سيكل بريمير يعني في الابتدائي. دونك شفنا الحالات ديال الماء، شحال من حاله كاينين 3 حاله سائله الصلبه ثم الغازيه. دونك هادشي اللي عارفين حنايا. دونك هنا جو بروبوز اون ريبونس عقلوا عليها هادي هي تتحط في الفرق. دونك لي زيتا فيزيك الحالات الفيزيائيه ديال الماء يعني على شكل ماذا كاين الماء. تنشوف الحاله الصلبه يعني مثلا بحال الثلج، الحاله السائله بحال الماء ديال الروبيني، والحاله الغازيه بحال البخار. دونك اذا جو بروبوز اون ريبونس. دونك نقول ليطا هي الحاله. عندك شي واحد يدير هادي الاولى ماجيسكيل، الا درناها ماجيسكيل غتولي كتعني الدوله. دونك هنا ليطا سوليد يعني الحاله الصلبه وليطا ليكيد عقلوا على هادو الحاله السائله، وكاين ليطا غازو الحاله الغازيه. دونك هادو هما 3 الحالات اللي كيتواجد عليهم الماء في الكوكب ديالنا. دونك هنايا جاناليز ان دوكيومون. دونك عطاونا واحد الوثيقه نحلوها.
Si on met de l'eau liquide, هنا قال لك إلا وضعنا الماء السائل au congélateur يعني في الثلاجة il finira en glaçon كيولي على شكل دوك لي glaçons يعني ثلجات صغار او solide تيولي على شكل او solide ماء صلب. Si on l'a fait bouillir ولا يعني سخناه bouillir suffisamment longtemps إلا زعما شدينا ديك الثلجة وسخناها واحد المدة طويلة il finira par disparaître صافي تيختفى داك الماء. شنو تيولي il se transformera en vapeur d'eau تيتحول الى بخار الماء كما تلاحظوا هنايا. هما الوثائق عطينهم لنا هنايا. هو الماء في الحاله السائله الا خشينا في الكونجيلاتور تيولي سو فورم دي غلاصون اي باش نسخنو كيولي سو فورم دو فابور دو قالوا لها حتى هي هو بخار الماء بخار vapeur d'eau يعني بخار الماء. Très bien. Alors هنا عطاونا des questions. Sous combien d'états d'eau peut-il exister؟ قال لك هنا sous combien d'états l'eau peut-elle exister؟ هنا قال لك كم من حالة يقدر يتواجد عليها الماء. إذا شحال من حالة شفنا؟ كاينين ثلاثة هما هادو غديروهم هنا هادو ليطا سوليد ليطا ليكيد ليطا غازول ولا نقولو حنا غير 3 زيتا. D'accord. Alors citez des exemples d'eau à l'état solide et liquide dans notre environnement. هنا قال لك اعطيني امثله ديال الماء في الحاله الصلبه والحاله السائله dans notre environnement. l'environnement هي البيئه يعني في البيئه ديالنا. دونك يلا ساهلين. Donc très bien. Alors في الحالة exemple هنا ليطا يلا نعطيو واحد ليطا ليكيد. نبداو بليطا ليكيد. الحالة السائلة عطيوني شي مثال لو دو روبيني مثلا الماء الصنبور يعني اللي كاين في الروبيني ديال الدار de robinet. نعطيو اكزومبل اخر لو دو مير يعني ماء البحر حتى هو في حاله سائله لو دو مير. تري بيان. الوغ نشوفو ليطا سوليد لاحظوا معايا شنو كاين في ليطا سوليد. شنو كنعرفوا كاين اول حاجه شنو هو الثلج نيج ثلج. شنو اخر كاين شنو اخر التبروري سميتو غيل فرنسي عقلوا عليها. يقدر يعطي دابا في الفرد تيعطيكم واحد الطابلو تيكتب لكم الاسماء نيج او دو مير او دو روبيني غيل كلاصون هادو تيقول لك عطيني ليطا ديالهم. دونك انت الا ما عرفتيش شنو هي مثلا غيل ما تعرفش تجاوب. الا ما عرفتيش شنو هو نيج ما تعرفش تجاوب. دونك غيل عقلوا عليه هو التبروري. وكاين عاوتاني كلاسي هذاك الجليد يعني دوك الماء ديال البحر وتيكون في حاله جامده يعني تيكون مجمد اكثر. دونك تكون الحراره تاعو منخفضه بزاف. دونك كاين بزاف لي غلاصون ايتترا. ولا عطاكم بلا ما نسبق هذا السؤال هذا هو اللي كاين واقع هنايا indiquer le nom que l'on donne à l'eau quand il se trouve à l'état gazeux. très bien. هي هذه قال لك عطيني الاسم اللي كنعطيوه للماء باش يكون في الحاله الغازيه. دونك باش تنسخن الماء شنو تيطلع البخار. اذا هذاك هو الشكل ديالو. دونك يتسمى لا فابور دو بخار الماء. عقلوا ليها لا فابور دو بخار الماء. Très bien. إذا هادشي اللي كاين. دونك نشوفو جو روتيان sur terre l'eau existe
سو 3 زيتا فيزيك. هنا قال لك على الارض الماء تيتواجد على 3 حالات فيزيائيه: سوليد، ليكيد، غازو. تري بيان. سوليد غلاس نيج غيل. فوالا غلاس هو داك الثلج الصغير، نيج ثلج، غيل يعني هو التبروري، ليكيد يعني سائله بحال لاك، بحيرات، اوسيون محيطات، بلويل، امطار. غازور يعني غازيه، فابور دو انفيزيبل دون لاتموسفير. هنا قال لك في الحاله الغازيه كاين غازو يعني لا فابور دو، كاين بخار الماء، وكاين كاينين واحد بحال البخار كاين في الغلاف الجوي ما تيبانش لينا، ولكن هو راه كاين الماء في حاله غازيه. داكوغ. لو بحال مثلا باغ اكزومبل داك بحال الضباب مثلا. الضباب شنو هو؟ دونك هو راه ايطا غازو، فهمتي؟ ولكن ما تيبانش لنا حنايا بالعين المجرده. مثلا نعطيك باغ اكزومبل داك الندى اللي تيكون في الصباح، دونك هذاك راه ايطا غازو. داكوغ. تري بيان. الوغ هنايا مازالنا واحد لابارتي تاع لو سيكل دو، يعني دوره الماء. دونك هاد لابارتي هادي راه تري فاسيل، غنديرها في فيديو بوحدها باش ندوزو لي زيكزارسيس، وهكا نكونو سالينا الدرس الاول باش ندوزو عاوتاني للدرس الثاني اللي هو لي 3 زيتا دو لا ماتيير، الحالات الثلاثه ديال الماده. دونك تري بيان. اللي ما فهم شي حاجه خليها لي في كومونتير وغنجاوبو عليها، وتهلاو في راسكم.